السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. ان شاء الله كامل راكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو تاع الناير. والله غير راني مريضه، والمونتاج اللي ندير فيه راني مريضه. كي نقول لكم الدرسه راهي كاتلتني، كي نقول لكم بيتتني قاعدة بيتتني قاعدة. ما كليت حلوة، غير شفتها ربعيني جات الدرسه، سبحان الله. يعني ما كليت حاجة من هاد الناير اللي راكم تشوفوا فيه، والله ما دقت حاجة à part شوية مكسرات. الدرسه بيتتني قاعدة، والصباح اصبحت عند الطبيب، صراحة راهي كاتلتني. الحمد لله. كيما راكم تشوفوا اليوم وقيله اخر وحده انا في اليوتيوب اللي درت الناير. كما تعرفوا الناير جاب الاثنين، وانا جاب الاثنين، وحنا من اختي خدامه ودراري يقراو كما تعرفوا باش يصيبوا راحتهم ويقعدوا à l'aise، والسهره خليتها حتى لل week-end. ودائما نقولها ونعاودها، هذا ماهوش عيد، يعني هذا تقاليد، يعني من التقاليد تاع الجزائر، يعتبر من التقاليد تاع الجزائر، يعني تاع قبايل، بصح قبايل وين جاي؟ جاي في الجزائر، يعني يعتبر من التقاليد تاع الجزائر. تقدري تستغني عليه صراحة، حنا والدينا صبناهم يديروه، رانا نديروه لوليداتنا، بصح ماشي حاجة ضرورية صراحة. يعني نهضروها بكل صراحة، بكري كان الناير كان كيما حنا نقولوا كان ساهل، كانت شوية حلوة، شوية شريحة، شوية دراجي، شوية مخلط، ويخلطوا كل شيء ويديروا يعطوهم كاع شوية شوية للدراري ويفرحوا. دروك الناير راه مكلف بزاف صراحة، يعني راه غالي، والدراري كيما تعرفوا كلشي راه غالي، وباش تشري حاجة la bonne qualité وشابه وبنينه راهي غالية. المهم الحمد لله، كون ما فرحوش حنا وليداتنا شكون اللي يفرحهم؟ نهضروا صراحة، شكون راه يجي ويطبطب عليك ويدمر لك الباب ويقول لك بلي ارواحي جيبي وليداتك ورواحي؟ نهضروها صراحة. انا كان بابا ربي يرحمه يتفكرنا ونديرو ويلمنا، دروك من راح بابا ربي يرحمه، يعني ولادي مساكين ما عندهمش من غير جدهم ربي يرحمه، ربي يرحمه صراحة. دروك يا اختي انا نتلمو انا واختي نديرو شوية شوية، هي ما تعرفوا ما عندهاش الدراري، عندها واحد كبير، يعني تشري لولادي وباباهم ونتلايمو ونخلطوا كل شيء ونتلايمو. المهم اللمة، كاين بزاف اللي هاد العادات يديروهم عند الجدة، ما شاء الله عند الجدة، وتقعد تقسم عليهم ديك الجدة وفرحانين كل واحد شكارتو، يعني هذيك البنه. يعني صراحة احنا الله غالب، يعني كاين اللي بالجدة وما كاش، وكاين اللي ما عندوش، وكاين اللي عنده ما تصلحش، كما قال لك ما همش حنان، وكاين وكاين وكاين، والحمد لله. يعني عادي. انا واحد، انا المهم انا نتفكر وليداتي، ما كاش اللي كل ما تفكرهمش انتيا، شكون اللي راه يتفكرهم؟ واحد الحمد لله، ربي يخلي لي اختي، ربي يخلي لي خويا ان شاء الله، والزوج تاعي، والحمد لله. المهم دائما نعاودو ونرجعو لهادي العادة، نديرو فيها حنا الشرشم، نديرو فيها المكسر، نديرو فيها الشرشم نديرو فيه القمح، يقول لك باش العام الفلاحي يجي بخيرو. القمح نديرو السفنج، ندير البرزقان، نديرو المقروط، كيديرو البراج، المهم نديرو فيهم وصفات تقليدية. درت البركوكس كما شفتوني بارطاجيتها معاكم. المهم شوفوا اي وحده راهي باغية وصفه، كتبي بركوكس cuisine rouge يخرج لك، كتبي سفنج cuisine rouge. شوفوا واحد السفنج نديره روعه يجي كيما تاع المحلات، كتبي سفنج cuisine rouge يخرج لك، كتبي برزقان cuisine rouge يخرج لك. اي وصفه راكي باغيتها كتبي حداها cuisine rouge، كما تعرفوا اليوتيوب راه معمر، يعني كتبي حداها cuisine rouge يخرج لك الوصفات تاعي. هذه هي، قلت لكم درت حشا، يعني درت حشا ودرنا سهره يعني بالمكسرات ولاتاي، ودرنا حشا. الحشا درت لهم الرقاق، كنا باين نديرو الحريره، قالت لك الحريره ما كاش اللي ياكلوها صراحة، c'est vrai، يعني تبقى باطل. درنا الحريره، درت لهم البوراك، ودرنا دوك تشوفوا معايا، درت الرقاق ودرت الدجاج محمر parce que الزوج تاعي ما ياكلش الرقاق، درت لها دجاج محمر بطاطا، ودرت شوية طاجين تاع حلو تاع التفاح. يعني هذا ما كان، هو تقدروا تستغناو على هاد الصوالح، يعني واحد يدير غير طبق تقليدي وخلاص. كيما راكم تشوفوا هاد السلة تاع ال poupée هادي صنعتها له اختي، يعني كيما راكم تشوفوا صنعتها له اختي صراحة، هما راهم تباعوا، قالت لي اختي انا نصنعها له، صنعتها له. هاد la tarte تاني كيما راكم تشوفوا يعني صنعتها اختي صراحة، انا نقول لكم بكل صراحة صنعتها اختي، قلت لها خليني انا نديرها، قالت لي لا انت ديري الحشا انا ندير غير la tarte. دارت la tarte هي وصنعت لها هذيك القفه، صراحة شباب ما شاء الله، يعني شباب. ودارت هذه la tarte. La tarte دارتها في ال moule اسطوري، يعني في ال moule اسطوري تجي شابه، في ال moule اسطوري تجي خفيفه ما شاء الله. التزيين تاعها فاني يجي شباب. شوفوا زيناها غير حنا غير ب les fraises اللي راه الموسم تاعو. هذه هي. والحشا دوك تشوفوا معايا الحشا. درت الرقاق، شوفوا الحطه تاعها كيفاش تجي شابه، يعني فرح بها ولدي بزاف. هذا غير غربان وغلفاتو. وهنا الحشا تاعنا الرقاق. الرقاق معروف، حميصه، قرفه، كيدير فيه الكبابه، يدير فيه كبابه. حنا نديرو طوماطيس يعني مصبره فيه شويه، كيدير مرقه بيضاء، اللفت، الحمص، الزروديه، هادو كامل نمرقو، الملح، فلفل الكحل، هادو هما les épices. هي تبغي عود قرفه وكبابه، وكما شفتوا ونمرق يعني عادي. هنا درت البطاطا ب les cuisses كما راكم تشوفوا في الكوشه، ودرت شويه طاجين تاع الحلو، درت التفاح. وهنا هذا هو الرقاق تاعي كما راكم تشوفوا. دائما نديروا طبق تقليدي، كما راكم تشوفوا هذا الرقاق، هذا هو الرقاق. كل واحد وكيفاش يسميه، حنا نقولوا له الرقاق في الغرب الجزائري، بالحميصه واللفت وزروديه، ونزينوه بالبيض والسلطه، يعني حاجه خفيفه. هذا هو، والبوراك. والحمد لله، وربي يدومها نعمه عليا وعليكم ان شاء الله يا رب العالمين. هذه هي، دائما نبغي نفرح وليداتي ونبغي ندير لهم يعني حطه شابه، وان شاء الله يا ربي هما تاني يعني غدوه كي يكبروا يتفكروا هكذا بلي كنت ندير لهم، وكنت كيما نقول لك ما نكبر فيهم حتى حاجه، وما نبغيش هاد المناسبات parce que الدراري كيما تعرفوا، والله انا ولدي كبير في ال CEM والله العظيم ويبغي هاد الصوالح، parce que ça y est ولفناهم، والله غير ولفناهم الحمد لله. وهنايا كيما راكم تشوفوا بالمكسرات السهره، درنا la tarte كيما راكم تشوفوا، مكسرات، هذه هي، ولاتاي، والحمد لله. هذا هو الناير تاعنا. ان شاء الله العقوبه لكل عام ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي العقوبه العام الجاي ان شاء الله نقعدوا دائما ملمومين. الهدف قلت لكم من هذا هو اللمه، يعني نتلموا، هذه هي. والناير يبغي الدراري، هاكم عارفين الدراري هما ال charme تاع الناير. هنا الغدوه الصباح الجمعه، يعني درنا الطعام، الله الله، الطعام بالخضره. الجمعه درنا طعام بالخضره، هذه هي، والحمد لله. نقول لكم ان شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، ديتو افكار. شوفوا البرزقان والمقروض والسفنج راهم في القناه، باش نعاودهم معكم باش الفيديو ما يجيش طويل. كتبي سفنج cuisine rouge يخرج لك، كتبي برزقان يخرج لك، كتبي اي وصفه تخرج لك. ان شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. نقول لكم مع السلامه، ما تنساوش ديروا لي j'aime وتخلوا لي تعاليق تاعكم المحفزه وتدعوا لي بالشفاء. مع السلامه.